هذه الحلقة محور هذه الدورة، وأنا أدعوكم مشكورين لنشرها على مواقع التواصل. السلام عليكم. قلنا في الحلقة السابقة أن الدين ضرورة وجدانية، ضرورة فطرية، لأنك دائما تستشعر الافتقار لله سبحانه، خاصة في أوقات الهلع الشديد، في أوقات الهلع والخوف تستشعر الافتقار لله. ولذلك كما يقول قادة المعارك وقت المعركة: لا يوجد ملاحدة في الخنادق، في الخنادق الكل يعود للإيمان. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. فالدين ضرورة فطرية، أيضا الدين ضرورة عقلية يستدل عليه ببديهيات العقل، وهذا محور هذه الحلقة. الدين أيضا ضرورة إنسانية، فلا معنى للإنسان ولا معنى لشعوره بالتكليف، شعوره بفعل ولا تفعل، لا معنى لكل ذلك إلا بالدين. فمن خلال الدين تعرف لماذا تشعر بالتكليف بداخلك، من خلال الدين تعرف معنى الأخلاق ولماذا يجب أن نكون على أخلاق. تحت راية الدين فقط تعرف أنك إنسان. فالإحالة للدين، الإحالة للرسالات السماوية، مبرر هذه الإحالة هو ظاهرة الإنسان. فالإنسان كائن لا يمكن استيعابه في إطار المادة ولا في إطار الحتميات الفيزيائية. فالإنسان طبع مكلفاً ولم يطبع مادة، لذلك فشل وسيفشل أي تحليل إلحادي للظاهرة الإنسانية، بل إن الإلحاد يسمم معنى الإنسان، يسمم الوجود، ولا معنى للإنسان إلا بالدين. ولذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن كل خير في الأرض فمن آثار النبوة. وقال ابن القيم رحمه الله: لولا النبوات لم يكن في العالم علم نافع البتة، ومن أنكر الرسالات السماوية لم يقدر الله حق قدره. قال الله عز وجل: وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. فمن كمال رحمة الله بخلقه إرسال الرسل وإنزال الكتب. فراجعوا الحلقة السابقة لأهميتها، وكيف أن الله سبحانه جعل معرفة معنى الإنسان وغاية الوجود، وكيف نستوعب الغيب، جعل معرفة هذه الأسئلة حصريا داخل ميدان الإيمان. إذن وجودنا لو كان ماديا لما بحثنا عن جواب لهذه الأسئلة، بل ولما استوعبنا أصلا هذه الأسئلة. وهنا يظهر السؤال: كيف نعرف الدين الحق؟ كيف نعرف الدين الذي يجب أن نلتزم به؟ وكيف نعرف صدق الرسول؟ ما هي بينات صدق الرسول؟ لماذا يكون محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم رسولا من عند الله؟ جواب هذه الأسئلة في هذه الحلقة إن شاء الله. بينات وعلامات صدق الرسول 5. البينة الأولى أو العلامة الأولى أن يكون الرسول صادقا، هذا شرط بديهي، والنبي صلى الله عليه وسلم اشتهر بين الناس بالصدق، بل ولم يعهد عليه كذب قط، لم يتهم أنه كذب في وقعة واحدة على تعدد مواقفه، وهذا باعتراف أشد الناس له عداوة، فلم يرم بكذب ولو لمرة واحدة. والحديث في البخاري: ما جربنا عليك إلا صدقا. فهذه البينة الأولى، وبالمناسبة هذه البينة وحدها تكفي لإثبات صحة النبوة. فمدعي النبوة إما أن يكون أصدق الناس لأنه نبي فطبيعي يكون أصدق الناس، وإما أن يكون أكذب الناس لأنه يفتري في أعظم الأمور شأنا. إما أن يكون أصدق الناس أو أكذب الناس،
ولا يختلط أصدق الناس بأكذب الناس إلا على أجهل الناس. الجاهل فقط هو الذي لا يعرف كيف يفرق بين أصدق الناس وأكذب الناس. وهذا كلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. يقول رحمه الله: ليست المعجزة هي الشرط الأوحد للنبوة، فمدعي النبوة إما أن يكون أصدق الصادقين أو أكذب الكاذبين، ولا يلبس هذا بهذا إلا على أجهل الجاهلين. وقد أسلم أبو بكر وخديجة والمبشرون بالجنة قبل أن ينشق القمر، وقبل أن يروا المعجزات، وقبل التحدي بالقرآن. كثير من الناس يعلم صدق المخبر بلا آية. وموسى ابن عمران عندما أتى لمصر وقال إن الله أرسلني، علموا صدقه قبل أن يروا الآيات. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما ذكر حاله لخديجة وذهبت به إلى ورقة قال: هذا هو الناموس الذي أتى موسى. فما عرفوا من صدقه صلى الله عليه وسلم وأمانته، إضافة إلى بعض القرائن أفادت لديهم علما ضروريا أنه نبي. فإذا اعترف الكفار أنهم ما جربوا عليه الكذب: ما جربنا عليك كذبا، والحديث أيضا في البخاري. إذا اعترفوا بذلك كان يلزمهم مراجعة ما هم عليه من الكفر. ولذلك لام القرآن الكريم كفر هؤلاء، لأنهم يعرفون حال النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعثته، وأنه كان بينهم صادقا أمينا. قال الله عز وجل: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. البينة الثانية على صدق النبي أن يأتي بما أتى به الأنبياء من قبله، يأتي بما هو موافق للفطرة كالتوحيد، توحيد الله عز وجل. فالإنسان بفطرته لو نظر إلى هذا الكون لن يستوعب له إلا خالقا واحدا. وكل الديانات في كل الأرض بدأت توحيدية، تؤمن بالله الواحد، وهذا ما فصلناه في الحلقة قبل الماضية. فالتوحيد قضية فطرية، وهو أيضا خطاب كل الأنبياء. قال الله عز وجل: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال سبحانه: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. فكل الأنبياء على هذا التوحيد الفطري، ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بدعا من هؤلاء الرسل، لم يأتي بما يخالف هذه العقيدة التوحيدية النقية. قال الله عز وجل: قل ما كنت بدعا من الرسل. فالأنبياء جميعا أتوا بالتوحيد: الرب إلهنا رب واحد، كلمة مكررة كثيرا في أسفار الكتاب المقدس. والزرادشتية في أصلها ديانة أيضا توحيدية، لكنها أصبحت مع الوقت مثنوية، أي تؤمن بإلهين اثنين. كل الديانات كانت على التوحيد، ثم تظهر الشركيات في مرحلة تالية. فكل الأنبياء أتوا بالتوحيد، ولم يبقى على هذا التوحيد اليوم سوى الإسلام. الإسلام هو دين الله الوحيد النقي الباقي على الأرض. إذن البينة الثانية على صدق الرسول أن يأتي بما يوافق الفطرة من التوحيد النقي، وأيضا يأتي بالمبادئ الأخلاقية الضرورية التي تقررها هذه الفطرة. والنبي صلى الله عليه وسلم كان صاحب المثل الأوفى في المجيء بالمبادئ الأخلاقية الضرورية التي تقضي بها الفطرة. وقد أوضح هذا الأمر جعفر ابن أبي طالب رضي الله عنه في حواره مع النجاشي. قال جعفر رضي الله عنه: أيها الملك، إنا كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار، يأكل القوي منا الضعيف، وكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء، ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحصنة، وأمرنا أن نعبد الله وحده ولا نشرك به شيئا، وأمرنا بالصلاة والزكاة والصيام إلى آخر الحديث.
فالإسلام أتى بما يوافق المبادئ الأخلاقية الضرورية التي أودعها الله عز وجل في فطرنا، والتي لا يمكن إطلاقا تحليلها ماديا. البينة الثالثة على صدق النبي ألا يأتي بنص شرعي واحد يحمل محالا عقليا واحدا، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، فيستحيل أن يوجد في الدين الحق تناقض بين نص شرعي وبديهة عقلية واحدة. فالدين الحق لا يأتي أبدا بمحالات العقول، لكن قد يأتي بمحارات العقول. نعم، بل هذا أصل التكليف. أصل التكليف أن يأتي الدين بتكليفات عقلية وبدنية ونفسية. التكليف البدني الصلاة والصوم والجهاد، هذا تكليف بدني. التكليف النفسي الصبر على أقدار الله، عدم مداهنة الظالمين، هذا تكليف نفسي. أما التكليف العقلي فهو أن تعمل عقلك في الأدلة، وإذا وجدت بعض المتشابهات تبدأ في البحث وتقوم بتعلم الدين. فالنص الشرعي لا يأتي أبدا بالمحالات، لكن قد يأتي ببعض المتشابهات. لكن لماذا هناك متشابهات؟ حتى يتبع أهل الهوى والزيغ والذي يريد الكفر يتبع هذه المتشابهات. قال الله عز وجل: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. وقال سبحانه: وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. وانظر لهذه الآية الكريمة: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى أي إذا قرأ الآيات التي تنزل عليه، إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. ألقى الشيطان الوساوس والشبهات، فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم، ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. إذن من الطبيعي أن يكون هناك متشابه، والمسلم يحيل هذه المتشابهات إلى المحكمات. وهذه النقطة كيف نحيل المتشابه إلى المحكم سوف نفصلها إن شاء الله في حلقة كاملة مستقلة في هذه الدورة. لكن سريعا، ما هي المحكمات؟ المحكمات هي الأدلة والبراهين على صحة الرسالة وصدق الرسول وعلى حقيقة الدين وعلى أصول الشريعة الكلية. هذه هي المحكمات الكلية، وهناك أيضا محكمات تفصيلية، وسوف نعطي مثالا على كيفية إحالة المتشابه إلى المحكم. قال الله عز وجل: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذا النص متشابه، اليهود والنصارى والصابئين من آمن بالله وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لكن المتشابه هنا، هل هؤلاء يلزمهم الإيمان بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم أم يكفيهم فقط الإيمان بأنبيائهم؟ هذا متشابه. هنا ببساطة نرد هذا المتشابه إلى المحكم. ما هو المحكم في هذا الموضوع؟ المحكم قوله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إذن فهم هذا المتشابه يكون برده إلى المحكم، وأنه بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم لن يقبل إيمان إنسان لو لم يؤمن بالنبي صلى الله عليه وسلم. وهذا طبعا فيه نصوص محكمة مستفيضة، لكن ذكرنا مثالا واحدا منها.
مثال آخر على المتشابه قوله تعالى: حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. هذا فقط يكون في عين الرائي وجدها، ولا يكون أبدا غير ذلك. لماذا؟ لأن المحكم يخبرنا أن الشمس تجري في فلك مستمر بلا انقطاع. قال الله عز وجل: وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. إذن بإحالة المتشابه إلى المحكم نستوعب جيدا معنى المتشابه ونفهم مراد الشرع فيه. الخلاصة أن الدين الحق قد يأتي بالمتشابه، يأتي بمحارات العقول، لكن لا يأتي أبدا بمحالات العقول. يستحيل أن تجد نصا شرعيا واحدا يخالف بديهة عقلية أو علمية واحدة. أما البينة الرابعة على صحة الدين، وهي بالمناسبة بينة إضافية، لكنها لو حصلت لكانت دليلا قطعيا على صحة الدين. هذه البينة هي بينة المعجزات وبشارات الأنبياء، حصول المعجزة على يد النبي وبشارات الأنبياء به. وقعت على يد النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 1000 معجزة صحيحة ثابتة، والعهد بهذه المعجزات قريب، والذين قاموا بنقلها هم أصدق الناس وأزكاهم أخلاقا، وكانوا لا يقبلون الكذب عليه في أبسط الأشياء، فهم يعلمون أن من كذب عليه متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعض معجزاته صلى الله عليه وسلم شهدها مئات الصحابة، معجزات بلغت حد التواتر، والتواتر يعني أن الذين قاموا بنقلها كانوا عددا كبيرا تحيل العادة أن يتواطأ هؤلاء على الكذب. نقلها عدد كبير من الصحابة إلى مئات وآلاف التابعين، مثل أحاديث تكثير الطعام القليل، طعام يكفي شخصين في غزوة الخندق يدعو فيه النبي صلى الله عليه وسلم بالبركة فيطعم منه الجيش بأكمله. وأحاديث تكثير الطعام أوردها البخاري في 5 مواضع من صحيحه لعظمة هذه المعجزة وكونها متواترة رآها مئات الصحابة بأم أعينهم. ويوجد 150 حديثا دعا فيهم النبي صلى الله عليه وسلم ربه وأجيب في الحال والناس ينظرون، 150 حديثا صحيحا ثابتا. ثم تحدى صلى الله عليه وسلم أهل الدنيا بكتابه فلم يجدوا إلا السيف ليردوا به عليه. وسوف نتحدث عن تفاصيل أعمق في هذه البينة في الحلقات القادمة إن شاء الله. البينة الخامسة على صدق النبي وصحة الرسالة أن يكون النبي مؤيدا من قبل الله عز وجل، أن يؤيد بانتصار حجته وبراهين صحة رسالته. والنبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب، باب انتصار الحجة، لم يأتي كافر واحد على كثرة الكفار وعلى شدة حربهم على الإسلام، لم يأتوا جميعا بتناقض واحد في نص شرعي واحد، وهذا من أكبر براهين صحة الرسالة. فانتصرت حجة النبي صلى الله عليه وسلم، فبراهين صحة الرسالة قائمة إلى قيام الساعة. أخبر الله عز وجل بانتصار هذا الدين في الوقت الذي كانت فيه ديانات العرب قائمة وملوكهم على جزيرة العرب مستولية، وكانت ممالك الهند وكسرى والقسطنطينية لا يحلم العرب أن يروها، فضلا عن انتشار كلمتهم فيها. وكانوا يعتبرون انتصار النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الممالك من قبيل هدم الجبال الرواسي بريشة تطير. فانتصر صلى الله عليه وسلم وظهرت دعوته، ولم يمت حتى تمت الشريعة وكملت الرسالة. قال الله عز وجل قبل وفاة نبيه صلى الله عليه وسلم بأيام: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ونزلت سورة النصر: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. في هذه السورة إشعار بأنه قد فرغ من مهمته في الدنيا،
أدى ما عليه ودخل الناس في دين الله أفواجا. وبعد نزول هذه السورة قال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة: إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده فاختار ما عنده. فعلم أبو بكر رضي الله عنه أن المخير هو النبي صلى الله عليه وسلم وأن أجله قد اقترب فبكى. وقبل وفاته صلى الله عليه وسلم بيوم واحد تصدق بكل ما عنده، وكان ما عنده 7 دنانير تصدق بها ووهب المسلمين سلاحه، وكانت درعه مرهونة عند يهودي ب30 صاعا من شعير. ثم دعا صلى الله عليه وسلم فاطمة الزهراء فسارها بشيء فبكت، ثم سارها بشيء فضحكت. قال لها في الأولى أنه يموت في مرضه هذا فبكت، وقال لها في الثانية أنها أول أهله لحوقا به فضحكت. وقد حدث ما أخبر به صلى الله عليه وسلم فمات في مرضه هذا، وكانت فاطمة رضي الله عنها أول أهله لحوقا به. وعندما بدأ الاحتضار بالنبي صلى الله عليه وسلم جعل يدخل يديه في الماء ويمسح بهما وجهه ويقول: لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات. ثم رفع يديه أو إصبعه وتحركت شفتاه، فأصغت إليه عائشة فسمعته يقول: مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى. كرر الكلمة الأخيرة 3 مرات ثم فاضت روحه صلى الله عليه وسلم ولحق بالرفيق الأعلى. إن التسليم لصدق هذا النبي صلى الله عليه وسلم والله لهو رشاد العقل وتمام الحكمة وكمال النظر. واجب الحلقة اليوم أن نقرأ من كتاب براهين النبوة للدكتور سامي عامري. نقرأ فقط الباب الأول والثاني حوالي 200 صفحة إلى موعد الحلقة القادمة إن شاء الله. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم.